طبعا سمعت كتير ان الفسيخ ده حاجه مسممه. مين ياكل فسيخ في شم النسيم؟ صح الكلام ده سمعته؟ عايزه اقول لك بقى ان انا هفاجئك ان الكلام ده مش صح، وان الفسيخ ده حاجه مفيده جدا. والله زي ما بقول لك كده، بره مصر بيعتبروه ان هو اصلا من الاسماك الفاسده، لكن احنا كمصريين فاهمين قد ايه صحه الجهاز الهضمي دي حاجه حلوه جدا، وفي بكتيريا نافعه احنا عايزين نغذيها، والبكتيريا النافعه دي بيغذيها حاجه زي الفسيخ، لان بيبقى فيها بكتيريا شبه البكتيريا اللي جوه جهازك الهضمي. ايه ده يا دكتور، يعني الفسيخ ده حاجه لطيفه وحاجه جميله؟ ايوه الفسيخ والله دي حاجه كويسه جدا، بس المهم انت بتاكل الفسيخ ازاي وجايبه منين؟ يعني ايه؟ يعني هناكل فسيخ معاه كميه عيش كتير؟ هناكل فسيخ جايبه من مصدر مش موثوق؟ لا. فاحنا عايزين ناكل الفسيخ انت تبقى متاكد من المصدر اللي انت بتاكل منه الفسيخ، وكمان ما نكترش عيش، وفي نفس الوقت نحط بقى كميه بوتاسيوم حلو من خلال الخضار والبصل اللي هيكون موجود معانا عشان نعادل الملح اللي جوه الفسيخ. وصلت؟ كلوا فسيخ وانجوي وغذوا البكتيريا النافعه، علشان احنا عايزين صحه جهاز هضمي تكون قويه. ولو انت استفدت من معلومه اول مره تسمعها اكتب لي في الكومنتات، ولو انت اول مره تسمعني يبقى لازم تتابع بدايه جديده واستناني الحلقات الجايه.